السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة بقى هنعمل ألذ وأسرع بيتزا، مش هتشتريها تاني من بره. يلا بقى، معانا هنا 3 كوبايات ونص دقيق، هننزل عليهم بمعلقة صغيرة ملح ومعلقة سكر ومعلقة 4 معالق زيت كبار ونص كوباية علبة زبادي. وهنحضر بقى هنا الخميرة بتاعتنا، هنحط معلقة كبيرة خميرة ممسوحة، خميرة فورية، ومعلقة سكر وكوباية مية دافيانة فترة كده. وهننزل بقى نسيبها 10 دقايق، وهننزل عليها بقى بالدقيق، وهنعجن كويس جدًا لمدة لا تقل عن 5 دقايق. أهم حاجة نعجن كويس ونلم العجينة بتاعتنا، وإحنا عايزينها عجينة طرية كده ملزقة حلوة كده ما شاء الله تبارك الله، حلوة أوي إزاي. كده هنقسمها إلى جزئين، وهندهن بقى هنا عندنا قارب بالزيت، وهنحط عليهم الجزئين اللي إحنا قطعناهم من البيتزا بتاعتنا، وهنغطيهم بكيس وهنغطيهم بالفوطة بتاعتنا لمدة لا تقل عن ساعة، يعني ساعة ساعتين الوقت اللي أنتِ فاضية فيه. وبعدين هنجيب بقى هنا الصينية بتاعتنا بتاعة البيتزا، نرجع تاني نعجن تاني بسرعة كده العجينة بتاعتنا، ونفردها كده على سطح العمل، ونفردها كده بإيدينا بقى في الصينية ما شاء الله تبارك الله تحفة. هنا الصوص بتاع الطماطم بتاعنا، إحنا كنا عاملين قبل كده الطماطم بتاعتنا المتسبكة، هنحطها على النار لمدة 5 دقايق، هنحط معلقة توم مفروم، هنحط معلقة سكر، وهنحط معلقة زعتر، وهننزل بيها كده بقى على على البيتزا بتاعتنا، ونحط بقى الحشوة اللي أنتِ عايزاها. أنا حطيت سوسيس وحطيت طماطم وحطيت فلفل أخضر وزيتون مقطّع وميكس جبن، وما شاء الله تبارك الله في فرن 180 درجة ربع ساعة، طالعة تحفة، تحفة وهشة جميلة ما شاء الله. وعملنا معاها تومية اللي إحنا كنا عاملينها قبل كده في القناة. يالّا بقى ما تنسوش اللايك والشير وتشتركوا في القناة. مع سحر البدري.